للأسف في أسماء لملوك عظام إحنا عارفينها بالاسم اليوناني بتاعها زي رامسس. الاسم المصري هو رامسو. رامسو هو متمثل في قرص الشمس را، مس هو الطفل، سو هو نبات السو، فاسم رامسس هو رامسو. المصري القديم قدس والدته وبجلها وأظهرها في كثير من التماثيل والمشاهد الموجودة بالمقابر. وعشان نقدر نفرق ما بين زوجة الملك ووالدته هنبص على الخرطوش الموجود وفوقيها، هنلاقي رمز نسو وموت. موت هنا معناها والدته أو الأم ورمز لها بالنسر. موت نسو يعني والدة الملك.